السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم جيت معاكم بوصفة خفيفة ظريفة تحتاجوها بما أننا مقبلين على شهر رمضان. ربي يدخلوا علينا بالصحة والسلامة والعافية إن شاء الله ويلقانا في أحسن حال. يعني تحتاجوها السهرات الرمضانية، عندكم عرضة العرضات يعني نفحتك على حاجة حلوة تنوضي توجديها بالخف، ما تديلكش من وقتك وما تديلكش من مقادير يعني بزاف يعني، وتجيكم بشكل راقي وبريستيج. نجوز هنا معاكم المقادير وطريقة التحضير. عندي هنا القطايف تاعي، فتتهم حليتهم من بعضهم مليح. جبت هنا شوية تاع الزبدة، ذوبتها ورايحة نرش انا القطايف تاعي هذيك بالزبدة كامل حتى نتحصل يعني كما نقولوا تبل القطايف تاعي هذا كامل بالزبدة. يعني هنا راح تخرج لكم يعني كميه ما شاء الله تحتاجوها. قلت لكم تحتاجوها، عندكم عرضه، عندكم حاجه هكاك تكون حاجه سبيسيال، سهره عندكم يعني توجدوها بالخف، يعني ما تديركمش قلت لكم من وقتكم خلاص وانتم كنتوا ديجا وجدتوها. هنا قلت لكم نرشها، نبقى نرش فيها هكاك بالزبده حتى ندخل يعني الزبده تاعي في القطايف مليح. ومن بعد نجيبو هنا حنحضر ندير يعني الحشو تاعي. شويه يعني مكسرات اللي كانوا عندي، غير شويه حفنه برك هكاك، حطيت لهم بزوج مغارف سكر ونرشهم بشويه زهر. هنا كما تقدروا تحطوا طول المكسرات تاعكم بلا ما تحطوا لهم لا سكر ولا زهر، تخليوهم هكاك ناشفين وتحشيو بيهم. انا هنا يعني نفضل يعني ندير الحشو تاعي هكاك بشويه سكر وشويه ماء زهر، نخليو يعني الحشو تاعنا ما يكونش جاري، ما نجريوهش، يكون كما نقولوا مفتت كما الحشو تاع البقلاوه كما تشوفوا بالطريقه هذه. نوجدت انا الحشو تاعي وجبت انا هنا المول تاعي اللي راح ندير فيه القطايف. هنا تقدروا ديروا القطايف في صينيه عادي، كما تقدروا ديروهم كما نقولوا هكاك كل قطايف فرديه، ولا تقدروا ديروهم في ليمول تاع الكاطو هذوك اللي يكونوا مشرشفين، ولا المهم نتوما احرار كما تحبوا. انا جبت لكم الفكره هذه وانتوما كما تحبوا تخدموا. انا جبت هنا هذا المول قلت لكم كان عندي يعني اللي يطيبوا فيهم لي مادلين لي برجر لي المهم كان عندي. قلت نديرو هكاك القطايف تاعي على شكل فرديين، شغل يجيو كل حبه كل واحد يدي الحبه تاعو، ما تجيش في صينيه واحده ونقسموها. حبيت يعني كل حاجه كل حبه تجي وحدها. جبت هنا يعني دهنت المول تاعي بالزبده، وجبت فرشت الطبقه الاولى تاع القطايف كما شفتوا، عطيتها يعني فرشتها مليح. ومن بعد تعاودت حطيت هنا نحطوا الحشو تاعنا، حطيت هنا غير مغرفه تاع الحشو يعني قلت لكم ما تديلكمش يعني المقادير بزاف ولا المكسرات لازم يكونوا عندكم كميه كبيره، قلت لكم تديلكم غير شويه شويه. ودرك نزيد نحط الطبقه الثانيه الثالثه يعني الطبقه الاولى، وزدت الحشو وزدت الطبقه الثالثه تاع القطايف. هنا نغطي الحشو تاعي هذا كامل، ما نخليش يعني يبقى يبان لي. وندرك نعطيه يعني كما نقول سمك واحد، نضغط عليه حتى يعطيني الوجه تاع الحبه تاعي تكون يعني بالشكل مستوي. انا هنا درك نكمل الحبات تاعي كامل، قلت لكم يعني ما تديكمش من وقتكم، ما في الطياب ما تديكمش من وقتكم. درك انا هنا شعلت الفرن تاعي، درك نزيد نعاود نكمل انا الحبات هادو كامل. والفور تاعي في الوقت هذا راهو يسخن، قلت لكم غير ندخلها ما تدي لكم 10 دقائق ولا 5 دقائق 7 دقائق هكاك، وتكون طيبوها يعني تطيب لكم كي تشوف الحواف تاعكم طابوا لكم، زيدوا عاودوا طيبوها، ما شعلوا عليها من الفوق. تحبوا تكتفيوا يعني تطلع لكم الطيبه ما تشعلوش عليها من الفوق. هنا قلت لكم نكمل انايا بنفس الطريقه، نحشي الحبات تاعي كامل بنفس الطريقه. قلت لكم هنا تقدروا حتى تحطوا فيها اللي يحطوا هكا كما حابين يديروها كما نقولوا الكنافه، يحطوا فيها الفرماج، يحطوا فيها شوكولا. انا حبيت هنا قلت لكم نديرها بالمكسرات. هنا قلت لكم تقدروا ديروها بالمكسرات وتزيدوا تحطوا فوقها شوكولا اتارتيني، ولا قلت لكم تحطوها طول تحشيوها بالموزاريلا، ولا انا ما نحبهاش يعني هذيك تاع اللي تكون محشيه بالفرماج ما تعجبنيش. تعجبني كما نقولوا القطايف هذو تاع كما نقولوا الوصفه التقليديه، وهي قلت لكم برك بالشكل جديد وشكل راقي كما نقولوا تعتبر شغل الشكل بريستيج هكاك، تقدمي لكل واحد والحبه تاعو تزينيها يجيكم يعني شكل مغاير على القطايف اللي ديما نديروهم.
كيما نقولوا باه كل واحد هكا يدير الكعبة تاعو، يعني نزينوها بتزيين كيما نقولوا مغاير، ولا تجيكم حاجة مغايرة. هذه هي. هنا بعد ما كملت القطايف تاعي حطيتهم كامل في المول، قلت لكم وزدت حطيت لهم الحوش، وزدت حطيت لهم الطبقة الاخرى. حاولت نغلفهم يعني الحشو تاعي داك نغطيه مليح. جبت هنا نزيد نحط شوية تاع الزبدة، نرش كيما نقولوا نغطي كيما نقولوا نحط هكاك حوالي مغرفة 2 مغارف تاع الزبدة على وجه القطايف تاعي. هنا نحاولوا برك نحيو هذوك الزوائد اللي منه ومنه باه كي يطيبوا لنا شغل ما تتحرقناش. نقيو الحاله مليح مليح. قلت لكم انا هنا شعلت على الفرن تاعي ديجا شعلته. ندخلو هنا يعني القطايف تاعنا، قلت لكم ما تديكمش وقت كبير، مام هكاك 5 دقائق ل7 دقائق وتكون يكونوا طابوا. كي تشوفوهم بداو يحمروا هكا مع الجوانب غير خرجوهم. انا هنا استهزيت على القطايف تاعي، نسيت عليهم خلاص حطيتهم وباقيه لاتيه قريب تحرقوا لي. المهم كي حماروا لي مليح طابوا لي، كي شفتهم حماروا لي الجوانب ما زدتش عاودت انا هنا شعلت عليهم الفوق. كي لقيتهم هكاك حماروا لي من تحت قلت اني كي نحط لهم العسيله يزيدوا يحمروا سي با لابين، يعني نزيد نشعلهم راهم يتقرمشوا ما كان نشعل عليهم من الفوق. يعني عسلتهم هنا، حطيت لهم حوالي مغرفه 2 مغارف عسل كيما تحبوا نتوما، كيف تحبوا يعني القطايف تاعكم يكونوا كانوا معسلين مليح حطوا لهم 2 مغارف. الا كان حابينهم يكونوا نص نص حطوا لهم مغرفه راهي كافيه. قلت لكم راهي الوصفه هذه ما تديكمش المقادير بزاف وتجيكم الشكل كما نقولوا شكل راقي وتكون مليحه يعني بريزونطابل. هنا قلت لكم نعسلهم مليح، تخلوهم حتى تشرب العسيله هذيك، ومن بعد هنا ديموليهم راها تجيكم ساهله خلاص. كي تجيو ديموليو الحبه تاعكم راها تطيح وحدها، تقلبوا برك المول تاعكم راها تطيح وحدها، يعني ما تجيكمش صعيبه كي تجيو ديموليوها، ما يلصق لكم ما حتى حاجه. هنا زينتها بتزيين يعني بسيط، شويه جوز وشويه لوز. هنا تقدروا قلت لكم حتى بشوكولا طاغتيني ولا بشوش الورد، ولا المهم كيما تحبوا التزيين يكون بسيط. التزيين يعني يكون اختياري. وهذه هي يعني القطايف تاعي بعد ما طابوا لي وبعد ما ديموليتهم. درك نقسم معكم حبيبه وتشوفوها كيف تجيكم محشيه لداخل، تجيكم معسله الله الله. يعني خبيو هاد الوصفات السهلين يعني للعرضات للسهرات بما انه رانا مقبلين على رمضان، وتوجدهم يعني غير بالخف. وهذه هي النتيجة بعد ما قسمت معكم الحبة تاع القطايف. ونقول لكم حبيباتي نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم هذا الفيديو وتجربوا الوصفات تاعي وترجعوا لي في التعاليق ان شاء الله. نقول لكم هنا في امان الله وحفظه، مع السلامة حبيباتي.